إخواني المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حلقة هذا العدد من سلسلة جنى الطيور سنتناول فيها موضوع غيار الريش. موضوع غيار الريش أو تغيير الريش أو ما يعرف بالفصحى فترة التحسير أو فترة القرنصة. إذن عندها أسماء متعددة، ولكن الموضوع هو الموضوع نفسه، هو غيار الريش. إذا قبل ما نتكلموا على فترة غيار الريش نحاولوا نعرفوا دور الريش في جسم الطائر. إذا دور الريش في جسم الطائر كيلعب واحد الدور أساسي ومحوري. دور أساسي لأنه أولا يحمي الطائر من تقلبات الجو، سواء لا الجو الحار لا ولا كذلك الطقس البارد. إذا سواء الطقس الحار ولا الطقس البارد. إذا هنا هو عازل، الدور ديال الريش هو عازل للحرارة. واللي ما يعرفش البعض هو أن الريشة بداخلها مجموعة من الحجرات يعني الهوائية اللي كتحاول تفصل لنا حرارة جسم الطائر على حرارة الخارجية. إذا غنحاولوا نعرفوا أنواع الريش في جسم الطائر قبل ما نتحدثوا على فترة تغيير الريش. أنواع الريش في جسم الطائر هي ثلاث أنواع رئيسية. منها أولا الريش الذي يسمى بالريش الغطائي ولا الريش الكاسي. هناك الريش القلمي، وهو الريش الذي يوجد على الجناح وعلى الذيل، يوجد في الذيل والجناحين. وهناك الريش الذي يسمى بالريش الزغبي. إذن الريش الزغبي هنا تكون في الجزء السفلي من جسم الطائر، خاصة على الصدر. إذن هذو ثلاث أنواع، نقولوا أنواع الريش. والريش كذلك كينقسم كذلك، مثلا ناخذ غير مثال ريش الجناحين، كينقسم إلى واحد الريش اللي كيتسمى ريش القوادم، اللي كنسميوه بالدارجة المغربية دوك الصفاقيات. وكاين الخوافي هو داك الريش اللي كيجي من تحت من هذوك الريش ديال الجناح. اذا كيكون على الجناح كاين القوادم وكاين الخوافي. هنا بغينا نعرفوا فترة تغيير الريش. غنحاولوا نعرفوها هي مرحلة جديدة من حياة الطائر. حيث يغير الطائر ريشه سنويا. في كل سنة تتكرر هذه العملية، خاصة بالنسبة لطيور الأقفاص، وحتى بالنسبة للطيور البرية في الغالب كتكون في شهر غشت. يعني الشهر الثامن، وتقدر تكون في أواخر مثلا في الشهر السابع اللي هو شهر يوليوز. وهذه الفترة هذه غير محددة بزمان حسب وضعية الطائر، حسب العامل النفسي، العامل ديال التغذية، العامل ديال الوسط الذي يعيش فيه الطائر. وهنا بالنسبة هنا الحالة اللي هنا كنتكلموا على الحالة اللي كتكون حالة عادية. أما بعض الأحيان نجد تغيير الريش بالنسبة للطائر لأكثر من مرة في السنة، خاصة بالنسبة للطيور الأقفاص، ولا حتى بالنسبة للطيور البرية. مثلا كتغير الريش ديالها لأكثر من مرة حسب متطلبات الفصل الذي يعيش فيه الطائر. إذا فصل الشتاء ماشي هو فصل الخريف، مثلا فصل الشتاء ماشي هو فصل الصيف. هنا كيكون الريش يختلف من فصل إلى آخر، هنا حسب الفصول. بالنسبة لطيور الأقفاص في الغالب كيكون عملية تغيير الريش لمرة واحدة. إذا هنا كانت الحالة عادية. هنا ما كتكونش حالة عادية. وقتاش ما كتكونش حالة عادية؟ لأسباب أولا اختلالات مرتبطة بالسلوك المربي، وعامل ديال التغذية، عامل ديال نقص التغذية مثلا. وكاين بعض الأمراض اللي كتكون خادعة كتبين لنا على أن الفرخ أو الطائر بصفة عامة دخل مرحلة تغيير الريش، ولكن هي كتكون غير أمراض بحال أمراض الصلع أو تساقط الريش على العنق. هنا ماشي بالضروري يكون عندي فترة تغيير الريش. إذا هنا فترة تغيير الريش
العادية كما قلنا سالفا كتبدا في شهر 8 وليس لها زمن محدد، إذا تختلف من طائر لآخر كما قلنا حسب وضعية الطائر، سواء الوضعية الصحية ولا النفسية ولا الوسط. هنا إذا تكررت أكثر من مرة كيكون هنا العامل مرتبط بالوسط، وسط الطائر هنا غير مثلا لا يستجيب للشروط السليمة لتربية ذلك الطائر. نعطي مثال، طيور في المطبخ التي نضعها في المطبخ. هنا المطبخ كيكون الحرارة هنا غير مستقرة على مدار اليوم، حرارة غير مستقرة. وكذلك مثلا الطيور اللي كنوضعوها مثلا في واحد الفناء وكيبقى واحد هذاك الفناء يعني تيبقى المصباح يعني مشتعل الى وقت متاخر من الليل. هنا كيكون اختلالات كتؤدي للطائر انه يدخل من حين لاخر. هذه فتره ديال غيار الريش نقولوا فتره غيار الريش المزمن، يعني متتابع لاكثر من مره. اذا هي فتره حديثه وجديدة بالنسبة للطائر يغير فيها ريشه استعدادا لمرحلة جديدة من حياته. هنا في ماذا تؤثر عملية تغيير الريش؟ هنا عملية تغيير الريش تؤثر في بالنسبة للطيور المغردة تؤثر في التغريد وفي توقف النشاط الجنسي. هنا علاش؟ أولا هنا عنده ارتباط الجانب الهرموني، يعني غياب أو نقص هرمون تستوستيرون اللي هو هرمون الذكورة. إذا هذه التأثيرات اللي كتأثر على الطائر. ثم أن هذه المرحلة هي مرحلة نقولوا حساسة، نقدروا نشبهوها بواحد المرحلة شبه مرضية. علاش شبه مرضية؟ أولا الطائر كتكون عنده المناعة قليلة، هنا يجب على المربي أو الهاوي بصفة عامة أن يتعامل مع هذه الوضعية بحذر، أنه بعض السلوكات اللي يقوم بها المربي قد تؤدي إلى أشياء يعني يجب تفاديها. إذا هنا تؤثر على صحة الطائر. أولا هذه مرحلة كنسميها هي مرحلة راحة. أولا تكون فيها الطائر ضعيف من ناحية البنية الجسدية ديالو كيكون ضعيف، وكيكون نقولوا خاصو واحد الراحة تامة باش يتجاوز هذيك المرحلة ديال تغيير الريش. هنا اللي نذكر هو أنه هذه المرحلة هذه قلنا أنها يؤثر فيها نقص هرمون التستوستيرون. وبينت التجارب أن للضوء عامل الضوء هو عامل أساسي هذه العملية ديال تغيير الريش. إذا كان طول ساعات النهار كيحفز الطائر على التزاوج، فإنه في المقابل نقصان تلك ساعات الضوء خلال النهار تدفع بالطائر إلى أنه يغير ريشه. إذا عامل الضوء هنا عامل أساسي كيحفز لنا الضوء. طول النهار كيحفز لنا التزاوج، وقصر النهار كيحفز لنا أن الطائر كيستعد واحد مرحلة جديدة من تغيير الريش. أولا لأن هذاك الريش كما نقولوا انتهت مدة صلاحيته. ونبغي نذكر الإخوان أن بالنسبة للإنسان اللي نقولوا ما عندوش مثلا واحد المكان مخصص للطيور، وعنده طيور واحد الفناء أو في مثلا مطبخ أو مثلا داخل البيت، هنا غير من جانب النظافة أنه في هذيك فترة تغيير الريش كيكون تساقط تدريجي للريش، وتساقط التدريجي للريش قد يؤدي إلى نوع من الإزعاج خاصة أفراد الأسرة. إذن هنا عندي واحد الطريقة عملية كتخلي الطائر يعني يغير ذاك الريش ديالو، ولكن في واحد المكان محدود،
بحال ناخذوا هذا المثال هذا ديال واحد الصندوق خشبي اللي كنوضع فيه واحد الطائر، فترة تغير الريش وكيبقى سواء لا الريش ولا حتى دوك القشور ديال دوك البذور داخل هذا الصندوق الخشبي. اذا هنا جانب ديال النظافه، على حساب مثلا انسان ما عندوش مكان خاص للطيور، اذا كنوضع القفص على هذا الشكل، كنوضعو في هذا الصندوق الخشبي وكنخليه في هذا الصندوق مدة فترة تغيير الريش. وفترة تغيير الريش كما قلت سابقا غير محددة بزمن، غير محددة، قد تدوم لشهر، قد تدوم لشهرين، قد تدوم لأكثر من ذلك، حسب كما قلت حسب وضعية الطائر، لا النفسية ولا حتى نقولوا مثلا من ناحية الغذاء ولا حتى لأنه الطائر هو حساس كذلك الأمراض. إذا عندما يصاب الطائر بمرض مثلا في فترة تغيير الريش تتوقف عملية تغيير الريش، إذا هنا هذه العملية ديال تغيير الريش هي عملية مركبة تتداخل فيها عدة عوامل. أنتهي من كل ما تقدم إخواني لأشكر الجميع على تفاعلهم مع مواضيعنا السابقة، ولا تبخلوا عنا باشتراكاتكم بالضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. وإلى الملتقى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.